Hello, ça va؟ J'espère تكونوا كاملين مزيانين. Alors اليوم غتخرجوا معايا. كنت جالسة هاد العشية ما عليا ما بيا وكنحس بال moral ديالي down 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 بزاف، donc جمعت النوضه، لبست حوايجي، بدلت عليا، واخا ما عجبني راسي وما يدير لي شي حبوبات هنا دايرة ال patch. المهم قلت غادي نخرج Sephora وغادي نمشي ندير shopping وغنشري كاع داكشي اللي كنت محتاجه récemment، وكنقول لا بلاتي حتى نشوف. Attends، صافي غادي نمشي دابا ل Sephora وغادي نعمر le panier، غنشري كاع داك les produits اللي كانوا في بالي ونرجع للدار نطرطق فلوس باش نبرد وتعيا ال moral. يلا. Non، بصراحة هاد les produits اللي غادي ناخذ vraiment محتاجاهم و ماشي زعما un achat compulsif اللي غادي ندير، ولكن هاد ال mood هذا دفعني شوية انني نديرو. بامكاني de me passer de certains produits، ولكن je veux tester، je veux les prendre et je veux les acheter. وغادي تمشيو معايا à Sephora، à la parapharmacie. بغيت ناخذ un sérum، je voire un، bon حتى نوصلو تما وتشوفوا. وبغيت نجرب واحد le parfum، je pense que déjà كنت شميتو، ما عقلتش على l'odeur ديالو مزيان، ما عقلتش على le mood فاش كنت درتو. C'était vraiment réconfortant. C'est un parfum la gamme Black Opium، ماشي l'original، j'aime pas l'original. خرجوا بزاف les copies ديالو، notamment Zara كديرهم، mais je crois que c'est le cherry اللي فيه la cerise. Bon، je vais le retester، mais بحال حسيت محتاج ديك la sensation اللي كان عطاني de réconfort فاش كنت جربتو، bah هي اللي غادي نعاود نتيستي ونشوف s'il me procure la même sensation. نقد ناخدو، mais celui-là c'est pas sûr. Parfum، j'espère، enfin je préfère نديرو ونتسنى عاد باش نشوف. ما عرفتش شنو ناخد، حيرة. عندكم هذا ديال Avène وهذا ديال Effaclar، لا مش Effaclar، La Roche-Posay، و هذا SVR. هذا بعدا كاتبين فيه ال pourcentage ديال la vitamine B3 5% plus فيه 3 hyaluronique، 3 types زعما 3 molécules، je pense 3 tailles de molécules تاع l'acide hyaluronique. Je pense غناخد هذا. يلا let's go. Bonjour. Merci. Bonne soirée. Au revoir. اول stop هو ال concealer ديال Natasha Denona. هذا كنت شفت عليه des retours comme quoi زوين و très couvrant. خاصكم تعرفوا انا le type de d'anti-cernes اللي كنشري واللي كيعجبني هو le type très couvrant، parce que كنبغي la couvrance mais ما كنبغيش يكون كينشف، donc ضروري ما يكون effet naturel و même hydratant، c'est mieux. و d'ailleurs داكشي علاش جيت نشري هذا، parce que apparemment il est hydratant ويكون couvrant. كاينين des anti-cernes زوينين لكن la couvrance ناقصه et ما كنشوفش l'intérêt en fait نابليكي شي anti-cernes اللي ما عندوش une couvrance زوينة. Donc خديت هذا نجربو. واللي عندي en ce moment هو le Lancôme. Le Lancôme زوين بزاف، واعر بزاف، ولكن en ce moment تحت عيني ناشف شوية، داكشي باش j'étais tentée نجرب هذا. ما كيعجبنيش l'anti-cernes Tarte Shape Tape، عطيتو بزاف ديال les chances وشريت فيه plusieurs teintes، mais عنده مشكل ديال l'oxydation، كيتوكسيدا بزاف. الا حطيتوه على يديكم وخليتوه غير quelques minutes vraiment كيولي 3 teintes plus foncées، plus كينشف بزاف. Donc une couvrance ولكن ال under eye ديال كيكون ناشف ما زوينش، donc انا ما كيعجبنيش كاع. ما بقاش عندي pinceau ديال ال foundation وقلت غادي نجي نشوف شي واحد هنايا. بانت ليا la marque Sephora، déjà جربت من عندهم واحد le pinceau récemment ديال ال blush و qualité واعرة بزاف، احسن من la qualité ديال Kiko en tout cas في les pinceaux. هادشي اللي لاحظت. Donc شفت شنو كيديروا، لقيتهم كي proposer يو des packs، c'était intéressant. عرفتو كنسمع بزاف على هاد les palettes ديال Natasha Denona، apparemment la qualité ديالهم واعره et parmi les meilleures qualités de fard à paupières اللي كاينه زعما في le marché هي ديال هاد la marque هادي Natasha Denona. جيت انا بغيت ناخد des fards، بالحق ما بغيتش ناخد les grandes palettes لحقاش غالبا كيكونوا كيعجبوني فيهم غير شي 5 fards وكتلقاي واحد 10 اخرين اللي ما déjà عندك انت en doublon ولا déjà ما عجبينكش اصلا وكبيره وكتشد l'espace. وصراحة انا j'aime pas، je suis plutôt petite palette صغيرة وفيها ce qu'il faut. وراكم شفتوني شنو خديت حتى ندير معكم ن partager معكم هكا شنو خديت ونوريكم les couleurs ديالها. Et last stop في Sephora côté parfum، جيت نشم هذا ديال Black Opium la version ب la cerise et en fait il est trop vanillé. كتشمي فيه la cerise مزيان، ولكن en même temps une fois كتمشي la cerise كتبقى غير la vanille. Donc déjà ديك la cerise j'étais pas fan من عاود شميتو دابا، ومني خليته من بعد لقيت بلي كتبقى فيه une forte odeur de vanille، كيولي حلو، كيولي trop chaud. Donc on va dire que c'est un parfum ما عجبنيش et qui est plus pour les gens qui aiment les parfums شوية sucrés, chauds et surtout vanille. Back home و خرجت من الدار encore une fois وغادي نمشي دابا نتعشى. خارجه انا وراجلي وخويا اللور. Alors donc كنموتو بالضحك parce que غادي نمشيو ل un restaurant chinois. انا وراجلي déjà جربناه، c'est واحد le restaurant اللي كيستعملوا فيه le poivre de Sichuan، واحد le poivre اللي غنقول لكم واحد numbing pepper اللي كينعس لكم فمكم. C'est anesthésiant tellement حار. En plus c'est une sensation tellement différente de الحار اللي كتعرفوا. الا كنتو ما عمركم ذقتوه ما عرفتش كيفاش نوصف لكم la sensation. Vraiment فمكم كيبدا كيترعد ولسانكم، bref حار بزاف. Donc كيما قلت لكم جربت انا وراجلي، ولكن خويا ما عمرهم ما جربوا. Donc c'est l'occasion vu que معايا اليوم. Donc غادي نحاولوا quand même ناخذوا des plats اللي نقدو ناكلوهم، mais sinon la dernière fois اللي مشينا ما littéralement ما كليناش، نضنا مشينا في حالنا parce que c'était trop. عينيك كتبكي، فمك كيترعد، ما يمكنش. وكنشوفوا الناس، le problème c'est que هاد le restaurant فيه بزاف les Chinois، كيجيو ليه غير les Chinois ومعروف. Donc c'est une bonne adresse، كاملين كياكلوا عادي بحال كياكلوا في des pâtes زعما ما فيهمش كاع الحار، vraiment كياكلوا عادي، ما فهمنا والو. Donc غادي نجربوه pour la deuxième fois وغادي نديكم معايا. وصلنا، رجعت نضيضراتي، عرفت ما كيعجبنيش نصور بهم، ولكن فاش ما كنكونش دايرة les lentilles ما كنبغيش نبقى حاطاهم بزاف، surtout فاش نكون خارجه. ايوا وصلنا دايرين الصف قدام ال restaurant، vraiment restaurant صغير يعني تقدروا ما تعطيوش قيمه، ولكن عرفتو كيجيو ليه غير الاسيويين، كله فيه الاسيويين، قليل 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 الا لقيتو شي واحد ماشي اسيوي لداخل. المهم دايرين الصف، بانوا لينا déjà خرجوا شي وحدين، je pense غادي نلقاو الطبلة وغادي يعيطوا علينا. حاولنا هنا نختاروا des plats ما يكونوش حارين بزاف اللي نقدو ناكلوهم و quand même نتعشاو. بغينا هكا نديرو la blague وناخدو شي plat عاوتاني فيه داك ال poivre de Sichuan، mais عندنا الشيطان وقلنا صافي غن commander يو شي حاجة mild entre de grosses guillemets، لحقاش راه واخا هكاك ça arrachait، راه كلشي عندهم حار. و guys اللي عنده l'occasion يمشي شي restaurant chinois يدوق des plats à base de هكا épicé ب le poivre de Sichuan، راه vraiment c'est à faire. Par contre راه عول على راسك ما تاكلش اكثر من دغمه ولا جوج الا كنتي vraiment courageux. هادشي اللي كاين. درت معكم un haul et un make-up عاد filmé تو دابا، غادي نحطو لكم في une autre vidéo juste next vidéo. N'hésitez pas انكم ت abonner او، ديروا un petit like et un commentaire باش تشجعوني. So نقول عليكم بلي like، gros bisous ونتلاقاو في next vidéo. Bye.